السلام عليكم صحاباتي، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في قناتي على اليوتيوب recettes زاهيه. ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. نعاودها لكم مرة واحدة اخرى parce que بديت نوالفكم. كما راكم تشوفوا صحاباتي، اليوم جبت لكم حاجة بزاف بزاف شابه. كان عيد ميلاد صديقتي، مالا وجدت لها عيد ميلادها، بغيت نشارك معاكم. نصلوا على رسول الله ونبداو المقادير وطريقه التحضير. اول حاجة نبداو بها واللي هي les verrines اللي تحتاجوها في اعراس وفي المناسبات، كذلك في l'anniversaire وكلش. عندي هنايا كما راكم تشوفوا صحاباتي 250 غرام تاع الكاطو المرحي، رحيتو وطحنتو ولا طحنتو في الروبو كما راكم تشوفوا، ومن بعد ذوبت الماغارين وبسستو بها. تستحقوا حوالي واحد 200 ولا غرام باه تشربوها مليح، وكي تبداو تاكلوا فيها ما تتغز الكاطو، ما يتغزغزش وما يجيش يابس، خاصة في فصل الشتاء كي يبس تبدا تجي شوية يابسة. على هذيك نسيو باه نبسوها مليح بالزبده الذائبه كما راكم تشوفوا معايا صحاباتي، نبسوها مليح مليح. اليوم جبت لكم هذا الفيديو بزاف بزاف شباب. على بالي بلي وريت لكم les quiches ووريت لكم ثانيك les donuts. حنشارك معكم ثانيك ان شاء الله les quiches، ونشارك معكم كذلك les donuts parce que ما كانش عندي وقت باه نصور كل حاجة وحدها. كما راكم تشوفوا صحاباتي، بعد ما بسست الكاطو مع الزبدة نجيبو هادو الكيسان تاع اللي نديرو فيهم les verrines اللي نخدموهم ثانيك sur commande. تنجمي تخدميهم sur commande، تكون عندك l'anniversaire تاع وليدك ولا تكون عندك هكا commande تاع عرس، تنجمي ديري كيما راني نقول لك، تعمريهم بالكاطو حتى لهنايا بمغرف ودكي مليح كيما راكم تشوفوا صحاباتي. شوفوا صحاباتي، انا قبل ما ندير الكاطو وزنتو جاني 250 غرام. هذيك ال 250 غرام تعمر لكم 18 gobelet كيما هكايا. نعمر لي 18 gobelet ونخلوهم يريحوا، نروحوا نوجدوا la crème اللي نديروها من الداخل. كيما راكم تشوفوا صحاباتي، عندي la crème هنايا، عندي la crème fraîche. شوف صحاباتي، هادو les verrines مرفهين كيما يقولوا، مرفهين وبزاف بنان. شوفي قد اللي يكون les ingrédients غاليين وبنان، قد اللي تجي سلحتك شابه وبنينه، وتقدري تبيعيهم كيما هكا، تبيعيهم حتى 25,000. انا كان هنايا عيد ميلاد صديقتي، مالا كانت غاصبتني شوية وهكاك، وشاركت معكم الفيديو باه نعلمكم، خاصة لاصحاب المشاريع باه كامل تستفادوا معايا. وثاني هادو صوالح كيما اللي راني ندير فيهم، والله يا البنات لا راهم يديروهم بوراشات وبدراهم غاليين. كيما راكم تشوفوا صحاباتي هنايا وزنت 350 غرام نتاع ال crème fraîche، ودرت لها هنايا الماسكاربون، درت لها 250 غرام نتاع الماسكاربون. واللي ما عندهاش ماسكاربون ولا ما تنجمش دير ماسكاربون ولا كومونداو عليها ب prix ناقص، تنجم دير هذاك الياهورت الطازج، هذاك اللي استغفر الله يا ربي، الياهورت كاع يجيو طازجين، هذاك الياهورت الطبيعي تنجمي ديريه وتنقصي في ال prix تاعك بهكا كل واحد ويشوف المخروج. ومن بعد نوزنوهم كل واحد وحده. اول حاجة نبداو بها اللي هي انه نطلعوا الماسكاربون، نطلعوه مليح مليح بال batteur، نطلعوه مليح مليح. ومن بعد نزيدوا هذيك la crème fraîche غير بشوية، نبداو نزيدو غير بشوية و en même temps رانا نطلعو. شوفوا البنات، هذه la crème تجي واحد البنه ما نحكي لكمش، تجي بنينه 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 بنينه، تجي magnifique في البنه. المهم انا عطيت لكم la base هذه ديريها ومن بعد تنكهيها كيما تبغي. قال ديري شوكولا، قال لك ديري هذيك كيسموها يا ربي، يقولوا معايا هذيك كيسموها يا ربي، دوك نقول لكم، نوري لكم ومن بعد نقول لكم. ديري ثاني هنايا مدي زيدي لهم 100 غرام تاع ال chocolat blanc وزيدي طلعيها مع la crème تاعنا. نطلعوا الماسكاربون مع la crème fraîche ومن بعد نزيدو 100 غرام تاع الشوكولا البيضاء. هنا تنجمي تستغناي عليها، واللي تبغي تزيد البنه تنجم ديرها. انا كيما قلت لكم باللي l'anniversaire تاع صديقتي وحبيبتي كذلك، ماشي غير صديقتي، من هذا المنبر نقول لها حياة joyeux anniversaire، كل عام وانت بخير، ان شاء الله تكبري في طاعة ربي والنبي، وربي يخليك وربي يكثر محبابك. كيما راكم تشوفوا صحاباتي نطلعها مليح مليح مليح، ومن بعد نكهها كيما نبغي. كيما قلت لكم ديري لها شيكولا ولا ديري لها هذيك la pâte à fruits، la pâte à fruits. دوك تشوفوا معايا انا درت تاع التوت ودرت كذلك تاع الشيكولا. ظهر لك ديري تاع la mangue، ظهر لك ديري تاع ال banane، ظهر لك ديري تاع الكيوي، كيما تبغي. انا درت هذه الكمية وقسمتها على زوج، دارت لي. 15 نكاس، 15 تاع les verrines كيما راكم تشوفوا صحاباتي. هذه تجي بزاف بنينه، ولا ظهرلك تشري بالحق وتشري بالميزان، تشري بالميزان، بصح من الاحسن تشري هذه parce que تجي فيها البنه بزاف شابه خير من الميزان. وهنايا كي درنا، ولا بغيتي تخليها بيضة وديري هذيك المرجان البيضة من فوق، شوكولا مرجان البيضه، ديري la vanille داخل في la crème باش ما تجيش بنه الماسكاربون. هذه هي صحابتي كيما راكم تشوفوا، تخلطوها مليح مليح. اني نقول لكم صحاباتي، هذه la recette تحتاجيها في الاعراس، تنجمي تخدميها commande في الاعراس، تنجمي تخدميها في l'anniversaire، حاجة باردة ثاني تنجموا تخدموها في رمضان، وشغل ديريها في هكا في des gobelets صغار في رمضان، وديريها ثاني لولادك تفرحي يفرحوا بها. كما العادة صحاباتي، نخلطوا مليح مليح حتى نتحصلوا على المكون اللي رانا باغيينه. كل وحده وش تبغي ال goût اللي في la crème. انا زدت وعاودت باه تعطيني اللون وتعطيني ثانيك البنه تاعها تجي شابه، تجي بنه التوت. كما راكم تشوفوا، انا كانت عندها دارت اللون بنفسجي، سييت باه نديرلها ال maximum باه تخرج بنفسجيه. كما راكم تشوفوا صحاباتي، بعد ما طلعت مليح مليح، نزيدو نديرو لها كما قلت لكم la pâte à fruits ونزيدو نطلعوها. صحاباتي، ديروا like، ديروا اشتراك في القناة كما العادة باه يوصلكم كل جديد. كما راكم تشوفوا صحاباتي، بعد ما طلعتها نعمر les verrines تاوعي كامل. صحاباتي، هذه الوصفة بزاف سهله، تقدري توجديها الصباح تحطيها ضياف، تقدري توجديها الصباح وتبعثيها كشغل commande. الا كانت عندك commande تاع 50 حبه ولا، حتساعدك بالخف بالخف، بالخف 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 توجد، ماشي غير تجمدت وقعدت وباتت، لا لا، بالعكس. كيما راكم تشوفوا، ديري ماسكاربون بالخف بالخف توجد لك، ولا خليتيها تبات ديري الياغورت الطبيعي كيما راكم تشوفوا، وتنجمي تستغناي على الشوكولاته. مادام درتي الماسكاربون تنجمي تستغناي على الشوكولاته. انا قالت لي حاجة بزاف بزاف بنينه، مالا درت لها شوكولا. كيما راكم تشوفوا صحاباتي، نعمر les gobelets وما نعمرهمش بزاف، نعمرهم شويه، نعمرهم قريب للفوق ونخبطوهم كيما هكا، حتهبط وحتجي ثقيلة وبزاف بنينه. ما بقى لي غير نقول لكم بصحتكم، وانتظروني الفيديو القادم ان شاء الله، نمد لكم بزاف نصائح في الكاطو وفي حتى في الطياب. وكش ما تبغوا ولا كش ما وحده باغي تتعلم حاجه، تخلي لي في التعليقات. مع السلامه، انتظروني الفيديو الجاي ان شاء الله.